नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। आपका हमारे चैनल TS इंडिया में इस्तकबाल है। سوف أنشر في البرية حبه وأشيد في شعري ببعض جملات والعزى يطاف بها لله كيف يطوف الحي بالصنم يا أرض مكة قومي واهتفي فرحا سوق البشارة للأفلاك والنجم يا أرض مكة جاء الوحي فافتحني فطيبي واقصدي الأحزان وابتسمي لقد أتم لنا الرحمن نعمته فالوحي قد جاء بالأعراف والقلم اختارنا الله قداما بدعوته أكرم بداع إلى المولى وبالخدم أمان كل من لك في أمان وعين الله للدنيا ضمان وبيت آمن في كل حين وجند في المهمة استكان وظل واقف في خير أرض ومملكة وخيرات برجالها وجهودها الجبارة نالت ثناء السائلين ولم تزل ترقى ويرقى مجدها بجدارة نعم الرجال رجالها بجهودهم شهد المطاف ومن أتاه ونص عليه في القرآن نصا لقد أصبحت للأكوان نورا وقبلة كل معتاد ومنصا سندفع عنك راك بكل حزم ونبذل
इंशाल्लाह मज़ीद अपडेट के साथ आपसे मुलाकात होती रहेगी। आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।